سميت باسم الله يا سماعة، وله البشر من طاعة صلوا على المشهور بالشفاعة. شاعر ولد صالي، شاعر ولد صالي، وبالغزر بحر مالي، تحيات من الميلود لقبك مالي للجميع. خير ما نبدو بيه إن شاء الله، ونسكل نعز والدينا ونحب والدينا ونحترم والدينا. قلت نوصيك على الوالدين في عشرتهم، حافظ على طاعتهم، ربي قرن رضاه برضايتهم. كل من صغاني نوصي، ومن التحية والسلام نمسي. جيب المعاني يا قريحة، نص الوالدين راهم كنز في غلتهم، واللي رضاهم في النجاح ترصي، وعند الإله عالية درجتهم. الوالدين هم أصابة، وهم عليك الوقت عانى تعابة، منزل عليهم ربنا في التاب، رضيت الكريم مولاي فرضيتهم. منهم ذخيرة حازها في شبابها، كل من تبعهم في الأخطاء خطوتهم. الوالدين واليني ويبتي ومين العزيني زلواني، هاي هاي الدين والي ويبتي لا. الوالدين واليني ويبتي ولم ظلم التنب ديباني، جنا واحد غلبتنا، ولم ظلم التنبي بنيا، ما جنا واحد غلبتنا. كل من تبعهم هاني، وخوض النصيحة والكلام مداني، هي رصيدي دوم في عنواني، راهي الغنيمة الفاتحة ضاعتهم. لا تقيسهم بالرزق هاللي فاني، منك رعاية ولين هي غايتهم. منك رعاية كافي، تفكر ايام الحضن وانت دافي، ومن صدرها رضعت الحليب الصافي، ولم رضت طال الليل في حيرتهم. عليك يدفعوها جهار ولا خافي، كان القليل موجود في عيشتهم. ابنك بنات عيني وزولك بناها فيني نهيني وسطني، في القلب ثم قناعة، وتاريخ سابق من قديم أطباعة، موحال منهم توصلك وجاعة، وهكاك عدوا الوقت بمسيرتهم. منهم فاتح للظنا نفاعة، وعند الإله مجد صفتهم. بالطبع ديما يحسوا عن راحتك، موحال ما يختصوا، ورعايتكم يصبحوا يتمسوا، يا رمز وجمل تاج في فكرتهم. بشوارهم على الخير ديما يوصوا، تحوز الهنا والعز في جرتهم. الوالدين حياني ويهاني، يا رينا هبديني بالولايا، نوصيك ما تنساهم باب الهنا والربح من تلاهم، لا يجرفك تيار لا تغناهم، المولى ذكر في حكمته قصتهم. يا حايز المعروف نالك فاهم، انت نظرهم دوموا بسيرتهم. هم الهنا يا سادة، وكل من رضاهم بلغوا مقصادة، فاحسن مكان الفوق على مجادة، خوض المعاني كل من سيرتهم، تبدو البصيرة نايرة وقادة، وكل حلم عدى أيام في عشرتهم. يا ربنا تهدينا،
يا ربنا تهدينا ان شاء الله سعينا الربح من والدينا، وفي رحمتك يا رب يوقع علينا تكون السعيه راضيه جهتهم، ندلوا طريق الخير وتنجينا تسبح علينا نور من حسنتهم. يا ولاد بنوصيكم، يا ولادنا نوصيكم، راه الهنا والربح بين ايديكم، واسعوا قد المعروف من والديكم واجمل معاني اللفظ في صفتهم، فخر كلام الكل بنحييكم، نجعل اصول ما يخالفوا عادتهم، نوصيك على الوالدين في عشرتهم، حافظ على طاعتهم، ربي قرن رضاه ورضايتهم، وشكرا.